سيدنا ملي غيشوفك تدير شي حاجة ماشي هذيك راه غيتدخل. مؤخرا راه صافط لك رسالة تيقول لك فيها تيخصك تبذل مجهودك باش تحافظ للمواطنين على القدرة الشرائية ديالهم. هذا هو الدور الاساسي ديال الملك في السياسة الداخليه، هو انه يعيد التوازن. فما يمكنلكش السيد رئيس الحكومة يعني تتجاهلنا، تتجاهل المجتمع، تتجاهل الفقراء والمساكين، تتجاهل حتى الاشخاص الذين عندهم اجور كذا ولاو تيشكيو. فين بغيتي تمشي؟ ما عندك غرض، انت تتخلي الاشياء، غنقولوا ماشي انت كاع اللي كتستافد، ولكن كتخلي اللي بغى يستافد يستافد بطرق مشروعه وغير مشروعه او تضارب المصالح او الى اخره، وتتسكت.